مدينة مراكش دائما كتكون هي الأولى في المغرب من ناحية السياحة، لأن في مدينة مراكش اللاعب مطلوب من ناحية الجنسية. إلا واحد يمكن ليه يدير اللي بغا، ولكن في نطاق ديال القانون. كاين من ناحية الجنس، كاين بنات موجودين، بنات الهوى موجودين، بنات الهوى اللي مستعدين باش يديروا أي حاجة، مستعدين باش يديروا أي حاجة.